السلام عليكم، صباح الخير عليكم. رانا اليوم في راس الواد، toujours راس الواد. اليوم رانا الجمعة le 27 مارس 2020. كما راكم تشوفوا الحالة تاع النظافة، راهم ينظفوها للصباح شوارع راس الواد. اليوم رانا هنا قدام la CNTV. هنا كما تشوفوا ثاني la gendarmerie تخدم في خدمتها، تهضر مع المواطنين باش ما يجمعوش مع بعضهم فوق زوج وفوق ثلاثة. Quartier تاع الجندرمية، la poste مسكرة، كلشي مسكر اليوم الجمعة، الحوانت مسكرين كالعادة. حي الحديقة، شو خبات خضرة ما قاعدين يبيعوا في الخضرة في الطريق، parce que ما خلوهمش يبيعوا في ال marché. هذا الحي الحديقة، la cité des jardins. كلشي مسكر، المواطنين ما كانش حركة بزاف، y a pas beaucoup de mouvement, c'est normal, la maladie est en train de se propager en Algérie. Nous avons au moins 362 cas, 25 morts, ربي يرحمهم. كما راكم تشوفوا القبوله تاع الجامع تاع العتيق، انا قريب نلحقوا ليه. هنا رانا طالعين ندور عياط. هاو الجامع العتيق. طرق فرغانة، هاو دوار عياط، طرق فرغانة. انا نوريكم وين نهبطو لتحت. كما تشوفوا الحالة راهي ما كانش قط ما يسعى برا، بعد المواطنين اللي يقضيو برك، اللي يخرجوا ضروريين، يعني يشرو خبز ولا ما يشريو. على سكات ما كان والو. ربي يجيب الخير البلاد هذه والعالم الكل. معاكم مش مكتوب انا عارفين. تحتنا lavage تاع بيت سيزي. احنا لحقنا ال marché تاع راس الواد. هذا ال marché القديم هم يبنيو فيه. يعني كما راكم تشوفوا الشوارع فرغانين، les rues sont désertes, les magasins sont fermés. البارح درنا لكم فيديو كيما هكذا comme noir et blanc، وريتكم شي حوانت اللي حالين وهذاك الناس تاع الخضرة وهذاك منا. اليوم la vidéo راهي راس الواد برك، وريتكم غير راس الواد برك، شوارع راس الواد ندير لكم couleur. وهذه ثاني الفيديو مش خاصة جماعة راس الواد، parce que نعرفوا راس الواد، جماعة تابعونا les immigrés في فرنسا اللي هم عايشين في الخارج. ما قلناش فرنسا فرنسا، اسمع سامحوا لي برك، اللي هم عايشين في الخارج وكل. Je leur passe le grand bonjour. اللي هم يتفرجوا في الفيديو هذه، je leur passe le grand bonjour ان شاء الله. انا راهم دايرين دوك تول الجامع العتيق تاع بيت الشيخ العيساوي. ها هو الجامع ولا l'école coranique كما راكم تشوفوا. Tout est calme, il n'y a pas beaucoup de mouvement, il n'y a rien du tout, les magasins sont fermés. أنا داخلين من اللوزة هكذاك أنا داخلين من اللوزة. Je m'excuse pour la qualité d'image parce que راني داخل الطوموبيل، ما حبيناش نحلو الكاروات، ما حبيناش نحلو les carreaux على جال maladie وهذاك منا، ما حبيناش نديرو والو. ال carreau شوية موسخ وهذاك منا، سامحوا لي l'image برك. المهم le message est passé. انا نوريكم في راس الواد من اللوزه l'annexe كارنيه تاع l'annexe هذه من اللوزه. والو ما كان حتى واحد يدور برا، والو لا الاولاد لا والو. كيما شفتوا ولاد اليوم ما كانش حتى ولاد يدوروا برا، ما كانش. وطنا من اللوزانه مليانة وغاشي ديالو، ما كانش. الجيش مسكر normalement، la médecine générale يحل اليوم. و je vais essayer de vous faire au moins كل يوم الفيديو كيما هاك، الفيديو صغيرة ندور على les quartiers كيما نلقى جماعة نهضروا معاهم كيما هكذاك. وانتم تاني صحاب فرنسا كيما تحتاجوا ولا حاجة ولا كيما des quartiers تحبوا تشوفوهم ولا هذاك منا تفكروا شوية البلاد، عيطوا لي على ال numéro تاعي. ال numéro تاعي راه محطوط في début de la vidéo في ال générique، راه كاين ال numéro تاعي في la vidéo. Je rappelle le numéro, c'est le 05 56 34 14 49 et le 05 59 47 97 24. نعاودكم ال numéro تاعي le 05 56 34 14 34, ouais d'accord, 34 14 49. Le deuxième numéro c'est le 05 56 59 47 97 24. هنا راكم في ال solde، لحقنا لل solde، هنا كنا في 200 من بعد هبطنا لل solde. راك تشوف الوسخ في الطرق، حتى الوسخ كاين في الطريق، يعني vraiment حتى البلدية ماهيش قايمة ب 100%، حتى الوسخ في الطريق كاين. والشعب ربي يهديهم ثاني يطيشوا هكاك les poubelles في الطريق. ما عندناش les poubelles هذوك في الطريق ولا باش نديرو هذاك les bennes وهذوك، ما عندناش في راس الواد ثاني c'est pas نطيشوا في الطريق. هاك تشوف جماعة nettoyage، هاو c'est une autre clique أخرى هذه راهم ينيتوايو في الطرق. علي 300 logements مقابلنا، دوك ندورو على الكوشة تاع القبايلي. انا هابطين هادي على ال solde، كلشي مسكر. راك تشوف les poubelles في الطريق، يعني vraiment حتى الناس يطيشو، كي يخلو الكاميون يعقب باش يروح يطيشو les poubelles تاعهم. حنا ماذا بينا ما يكونش الشي هذا، ما يكونش يقرب ال camion moins deux ولا une heure ولا même pas ولا demi-heure avant خويا نحط la poubelle تاعي ويجي الكاميون يعقب يهزها، تبقى المدينة مليحة. أنا في ال solde، هاك تشوف الحالة راهي نقول couvre-feu في النهار، يعني الناس يديروا couvre-feu في الليل، أنا ندير couvre-feu في النهار، ما كان والو. هاك تشوف les poubelles في القراية، ودي ما عندي ما نقول، والله غتبهديلة، والله غتبهديلة. يتفرجوا فينا حتى الخارج يتفرجوا فينا، والله غتبهديلة. هذه لا دايرة. وراهي هاي la دايرة راس الواد. هادو les bâtiments تاع l'EPRF مازال ما سكنوهمش خلاص، مع داخلين الوئام هكذاك. هاي la دايرة تاع راس الواد، دوك انا داخلين الوئام. هاي الوئام هذا ودانا بوراس، قلت لك بوراس 300 logements à la droite تاعكم، الوئام à la gauche en face. هاي هذا الوئام. واش نقول لكم، la vidéo قريب خلاص. حنا درنا جولة هنا في راس الواد. نطلبوا حنا المرض هذا يخطينا، نطلبوا ربي ان شاء الله ينحي لينا هذا المرض وينحي لينا هذا المرض اللي جا العالم الكل. وناس واش نقول لكم، صليو ادعوا ربي. او ولو الكوار في الطليان، البارح شفت فيديو في الطليان البارح يصليوا، لا يصليوا، لا الكوار يصليوا مور العصر في الطريق. هذا الوئام، commissariat تاع الوئام. واش نقول لكم، هيا السلام عليكم، وان شاء الله عجبتكم الفيديو هذا. ولا عنده des commentaires ولا يا خويا راح ي commenter على روحو، مقبولين les commentaires تاعكم. هيا السلام عليكم.